شيلي سامان انت، يلا اركبي السيارة بوديش فاطمة. أنا أدري منين فاطمة ستمتى صارت فاطمة تدور كدورت بوالا إني وطعنا صوفي مامي إيش سامتشاي يعني جدلهم إني يالكوت إني تارا يتوقع نغار يتينو ميادو بابا فاطمة لا فاطمة تركب إني بابا لا فاطمة تركب لا فاطمة يجينو كايد فاطمة نات إثيوبيا صوفي تنش بيه يدشو إسوانا بابانا بقى بابانا فاطمة بقى إنين فاطمة بابا فاطمة ودي فاطمة. اوكي فاطمة زين تداول. اوكي انتي الحين شيلي سامان بوديش عند فاطمة. إني على دماء أون ساعة يتنوم يدو فاطمة يتعلق بابا يتعلق بقى ما قارنهم يدو يتنوم يدو إني شيلي سامان بوديش عند فاطمة. فاطمة تداولي فاطمة يتوانا تندي فاطمة يتندنو متورانات إسوا علاقة زين انتي بتروحين اثيوبيا خلاص؟ إثيوبيا سايون إني ايوه سرالو بيالو لانشي سرالو سريتشي. الحين انتي شغل هني ولا بتروحين اثيوبيا؟ إثيوبيا سايون إثيوبيا على دي منو إثيوبيا بيالو دروم إثيوبيا على دي من لسرانو يمطاوتي إني لسرا كمطا تيجي لمي إني سرالو مامي أتجانكي كانجي ከቤት ውጪ ስትሆን ሌላ ቦታ ሰርቼ ያንቺን ሙኒ እኔ አስመልሳለሁ ብያለሁ ድሮም ما يريد ماني حقش. انتي روحي عند فاطمة، روحي سوي شغل بيت ثاني بيت سوي شغل هني لا بيت ثاني سوي شغل. فاطمة تداولي انتي فاطمة بابا يمطا بابا